وبعدين لما تجي أعياد الكفار وأعياد المشركين وأعياد النصارى وأعياد اليهود يظهر الفرحة والبهجة والسرور، ويأتي بأمور يعلن من خلالها أنه يحتفل مع القوم. بك أمر كبير، معناتها كي تحتفل مع واحد نصراني يعني شغل راك رضيت بهذاك الصليب اللي راه نافذه، وشغل راك رضيت هو لما قال هذيك الباتول العذراء عليها السلام مريم ابنة عمران، راك رضيت هو قال هي زوجة الله وانت احتفلت معه، وراك رضيت باللي قالوا عيسى هو ابن الله، وراك رضيت باللي قالوا هو ثالث ثلاثة، وربي حكم وقال لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. فكيف تخصص هذا اليوم الذي يخصصه النصارى ولا اليهود ولا المشركين، يعني أعياد هؤلاء، يعني تخصصه بمظاهر لم تكن تفعلها في سائر الأيام، فلما جاء ذلك اليوم خصصته بما خصصه اليهود ولا النصارى ولا أهل الشرك. جيت كاين حاجة واحدة أخرى، احنا ذكرنا مسخرة ولا واش؟ والريح اللي يجي الزف اللي يضرب يدينا ولا كيفاش؟ احنا واش ما كان، ما عندنا لا عقيدة، ما عندنا لا دين، ما عندنا لا سنة، ما عندنا لا نبي، ما عندنا لا قرآن، ما عندنا لا صحابة، كيفاش احنا نكونوا قاعدين نضرب بالريح خلاص نروحوا يعني ولينا احنا مسخرعنا؟ ما كان لا مبدأ لا عقيدة، واش هذا الهم هذايا؟ وهذه الأمة اسمها ماهيش محسوبة ولا كيفاش؟ سبحان الله العلي العظيم. احنا الرب عز وجل كرمنا واحد الكرامة حتى غير الجمعة اللي فاتت تبارك ان شاء الله ما نسيتوش، ولقد أنزلنا إليكم كتابا يا ربي قال فيه ذكركم شرفكم، فيه الذكر نتاعكم وفيه الشرف نتاعكم، فشرفوا هذه الأمة في كتاب ربها. وقال ربي هذه في الأنبياء، وفي الزخرف في سورة الزخرف قال وإنه لذكر لك ولقومك لأتباعك وأنصارك وأشياعك يا محمد. فمجد هذه الأمة وشرف هذه الأمة ليس في اتباعها لليهود والنصارى، إنما في اتباعها لمحمد صلى الله عليه وآله وسلم. والآن قارن، أعيادنا إيمانية وأعيادهم شركية، أعيادنا طاعة وأعيادهم معصية، أعيادنا توحيد وأعيادهم كفر، أعيادنا رحمة وأعيادهم نقمة، فهل يستويان مثلا؟ ما هذان اليومان اللذان تحتفلون بهما؟ قال رسول الله هذه أيام تاع الجاهلية وكنا نديروا قال لهم ربي أبدلكم بيومين خيرا من هذه الأيام، عيد الفطر وعيد الأضحى. حبيت نسقسيكم الناس اللي كانوا عايشين في هذاك الوقت وسقساهم النبي قال لهم هذا اليوم واش وهذا اليوم واش؟ قالوا له هذا اليومين كنا في باباتنا الأولين وجدادنا حفظناهم ورانا باقين عليهم في العادة. ثم قال لهم النبي ربي راه عطاكم زوج واحد يومين هكذا، هذوك اليومين هذا يسموه الفطر بعد رمضان وهذا يسموه الأضحى بعد أداء مناسك. ربي راه بدلكم بيومين خير من هذوك اليومين. شي واحد قال له يا رسول الله بصح حنا لقينا مالينا، معليش انت جيتنا بعيد الفطر وجيتنا بعيد الأضحى، انا قابلينهم نديروهم بصح كانوا جدودنا لقينا الامهات نتاعنا هذا ورثناه كابر عن كابر وجد عن جد. انتهينا وهذوك اليومين ما ولاوش ينذكروا خلاص، ما ولاوش ينذكروا في المدينة. ربي أبدلكما بهما خيرا، عيد الفطر وعيد الأضحى. حاجة واحدة أخرى قال لهم هذا النهار وش هو هذا النهار؟ هذا حديث آخر. قالوا له هذا النهار اليهود هنا راهم يعظموه ويقولوا باللي هو النهار اللي سلك فيه ربي موسى من فرعون. يعظمونه شكون؟ قالوا اليهود. قالوا له اليهود راهم يعظموه. قالوا معليش اليهود يعظمونه. شوف الكلام شوف. قال لهم نحن أولى بهم من موسى لينا، نحن أولى بهم من موسى. إذا هم صح يعني هم صح على دين موسى، نحن أولى بهم من موسى. قالوا هذا العام يكون هذا، ومن عام قابل نصوم 9 ونصوم 10 ونخالف اليهود والنصارى. نخالفهم، نخالف اليهود ونخالف النصارى، وخالفهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قالوا وش بيهم هذه المرأة مدينها من دارها وحاطينها في دار واحدة، علاش عزلوها؟ قالوا له يا رسول الله اليهود المرأة كي تحيض عندهم الراجل ما تقعدش معاه، ما تطيب له ما تغسل له، يخرجوها من دار يقول لها روحي انت قعدي وحدك لهي حتى المدة نتاع الحيض تقضيها تعاودي تولي لراجلك تولي لدارك. قالوا لا المرأة في ديننا تبقى مع زوجها وتنام معه في فراشه إلا أنه لا يجامعها. يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض، يعني جماعا، لكن تؤكلها
تغسل له ثوبه، تطيب له ماكلته، تنقي داره وهي معه وهي زوجته. فخالفهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. بالمناسبة كاين أحاديث كثيرة عرضت فيها أحوال اليهود على رسول الله فخالفهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.